السلام عليكم يا شباب. مقطع النهارده عن شكل اف تي كي لمجموعه الانفرنتي. طبعا نزلت على المجموعه دي قبل كده وقلت لكم غالبا المجموعه دي هيظهر ليها كذا شكل واغلبهم هيتضربوا، لان هي المجموعه دي من زمان يعني دايما على طول بيخترعوا لها اشكال قويه جدا زي ما موجود دلوقتي. يعني هتلاقي دلوقتي فيه على فكره كذا شكل للمجموعه دي اف تي كي، وكمان في شكل بيخليك تخسر خصمك الاربع اوراق اللي في ايده لو انت بدات اول، فاكيد يعني برضو الشكل ده هيتضرب زائد كل اشكال الاف تي كي بتاعت المجموعه. وعايز اقول لك انهم لو ما لقوش طريقه يضربوا الاشكال دي فممكن يضربوا المجموعه نفسها. طيب عموما عشان ما اطولش عليك كتير خليني اوريك المجموعه واشرح لك فكرتها كده على السريع، بعد كده نروح نشوف كام مبارزه كده بالمجموعه مع بعض. طيب ده شكل المجموعه اللي انا بلعب بيه. الدك الاساسيه مهمه، كل الاوراق اللي فيها مهمه جدا. بالنسبه للاكسترا ديك ممكن تستغنى عن الوحش ده، انا ضايفه كده زياده يعني تقدر تلعب 8 اوراق في الاكسترا ديك او تزود وحش، اي وحش انت عايزه، بس الثمان اوراق اللي قدامك دول مهمين جدا. طيب بالنسبه للمهاره تقدر تلعب باي مهاره بشرط ما تكونش المهاره يعني بتمنعك من استدعاءات او نوايا معينه من الاستدعاءات، ولكن تقدر تلعبها باي مهاره او ممكن تلعبها من غير مهاره اصلا. مبدئيا كده هي المجموعه بتعتمد على ايه؟ بتعتمد ان يكون عندك الوحش ده في الملعب والوحش ده في المقبره، وده بيخليك تبدا كومبو وتخلص المبارزه اف تي كي، وطبعا بالاضافه ان ايدك تكون فاضيه يعني. طيب تقدر توصل للموضوع ده بكذا طريقه، سواء مثلا بالوحش ده والورقه دي. الوحش ده بتعمل ديسكارد لكل الاوراق اللي في ايدك، والورقه دي تقدر تضحي او تبعت الوحش ده للمقبره في المقابل انك هتستدعي وحش اعلى منه ليفل اللي هو ده، وده طبعا لما يروح للمقبره وايدك فاضيه هتقدر تبعت ليفل 4 للمقبره. وفي عموما كذا طريقه تخليك تبدا الكومبو او طريقه لعب المجموعه اللي هي اف تي كي. وطبعا اف تي كي يعني انت بتبدا اول بتكسب في نفس الدور، ومعظم مجموعات الاف تي كي ما بتكونش قويه تاني، يعني غالبا بتكون ضعيفه لما بتبدا تاني، او نقدر نقول انها بتخسر لما بتبدا تاني ما عدا مجموعات معينه كده. يعني اللي عايز اقوله كده ان مجموعات الاف تي كي بشكل عام هي بتبقى مجموعات فور فن، لان حتى لو هي قويه اول وتاني هي كده كده فتره مؤقته جدا وبتتضرب حتى لو هينزل لها قائمه بان مخصوصه. طيب عموما يلا بينا على طول نشوف كام مبارزه بالمجموعه. طيب بدات اول الهاند مش حلو، فهنا هحتاج افعل المهاره. خليني ابعته ارجعه للمجموعه مثلا. نسحب ورقتين، حلو جدا كده الهاند اتظبط. هلعب الوحش ده في الملعب، خليني احط الورقه دي مقلوبه بحيث افضي الهاند بتاعي بقدره الوحش. اوكي طبعا ده راح للمقبره وايدي فاضيه، هقدر ابعت ده للمقبره، مش محتاج اعملها يعني. حتى لو ده مش في ايدي كده كده هبعت ده للمقبره. اوكي ليفل 3 هفعل قدره وحشي، بعد كده هجيب ليفل 4 هفعل قدرته، هضيف الكونتينيو سبيل. اوكي طبعا هنا بقى هجيب لينك 2 اللي بيغير ليفلات الوحوش. هقول لك هحتاجه في ايه. هحتاجه اني اغير ليفل وحش 3 اخليه 4. هعملها امتى دلوقتي؟ بس تحط وحش ليفل 3 تخليه مرتبط بوحش اللينك عشان القدرة تتفعل عليه هو. اوكي افعل قدرات وحوشي، اخليه ليفل 4 طبعا. بعد كده هضيف الكونتينيو سبيل لايدي. هنا هجيب الاول لينك 2. هقول لك ليه، لاني لسه ما فعلتش قدرة الوحش ده اللي جبته من المقبرة، فعايز افعل قدرته واجيب ليفل 4 واعمل سيرش كمان. طيب السيرش هنا هيكون على وحش ليفل 1 التونر، لاني بحتاجه من المقبرة. طب ازاي هبعته للمقبرة؟ هوريك عن طريق يونيكورن، هستخدمه على نفسي. بس الاول هجيب وحش الجالاكسي فوتون وافعل قدرته واضيف جالاكسي تاكيون. اوكي طبعا جالاكسي تاكيون هستدعيه في ملعب خصمي لاني هحتاجه عشان اعمل بيه الاف تي كي، بس هفعل قدرته عادي واضيف السبيل اللي هو واخد ليميتد 1 هضيفه لايدي، بس مش هستخدمه دلوقتي خالص لانه بيعمل بلوك للصمن، خد بالك، فمش هستخدمه دلوقتي خالص. اوكي يونيكورن. هنا يونيكورن عشان عايز افضي الملعب، انا بحتاج الملعب فاضي، وغير كده عايز ابعت ليفل 1 للمقبره. خلاص مش محتاج يونيكورن. هستخدم الكونتينيو سبيل، فعل قدراتها
هنا بقى هجيب ليفل 1 وليفل 3. طبعا بليفل 3 هتجيب ليفل 4 وهقدر اعمل سيرش كمان على اخر كونتينيو سبيل عندي في المجموعه. طبعا مجموع ليفلات الوحوش حاليا عندي 8، فهقدر اجيب سينكرو 8. ده الوحش بقى السينكرو 8 اللي هيجي ده هو اللي بستخدمه عشان اعمل اف تي كي. ده طبعا لسه يعني لما ازود نقط وحش الجالاكسي. اوكي، انفرنتي برضو نفس الاستدعاءات، ليفل 1 وليفل 3. اوكي، وبليفل 3 هجيب ليفل 4 وهعمل سيرش. السيرش المرة دي على ايه؟ على اي حاجة. سرش على، انت محتاج تضيف اي ورقة لايدك، يكون في ورقة في ايدك. ليه؟ عشان لما تيجي تستخدم الورقة دي، بس طبعا قبل ما تستخدمها عشان ما يتعملكش بلوك، فبتجيب الاول هيرالد هتحتاجه. هحتاج قدرته لما يروح للمقبرة، هوديه المقبرة عن طريق وحش الاكسيز المهم جدا. اوكي، هفعل قدرة وحشي. هفعل القدرة التالتة، هزود ده اخليه 6000، وافعل هيرالد. هنا هضيف ايه؟ هضيف الورقة الدوجماتيكا سبيل الريتشوال. باستخدام ورقة التاكيون هضيف الدوجماتيكا وحش الريتشوال. هنا ايه فايدة بقى الورقة اللي انا ضفتها لايدي؟ اللي انا لما استخدم الورقة بتاعتي هرجع الورقة الزيادة اللي في ايدي اللي انا مش محتاجها. بعد كده هعمل ريتشوال سامن، هجيب الوحش ده. الوحش ده بقى ليه قدرة، طبعا هتبنش هيرالد. لما بيجي بتقدر تعمل تارجت لوحشين في الملعب، هتعمل تارجت. طبعا هفعل قدرته، هعمل تارجت للوحش ده وتارجت لوحش التاكيون. حلو. بعد كده هتنقي وحش تضاعف هجومه، فبنقي التاكيون. هفعل قدرة وحشي، هبعت التاكيون، خصم هيخسر 4000 نقطة، 4000 ونص نقطة حياة، ويخسر المبارزة اف تي كي. طيب مبارزة كده على السريع تانية. اوكي، الهاند كويس برضو. جبت ليفل 3، هفعل وحش من المقبرة وابعت ليفل 4 وبعد كده هستدعيه. اوكي، هنا في ايدي اصلا كان في ايدي واحدة وضفت التانية. اوكي، لينك 2 برضو عشان اغير الليفل، هخلي وحش ليفل 4. وهنا بقى زي ما قلت لك، انت طالما كده كده طلع لي في البداية نسخة، فمش محتاج اجيب لينك 2 كمان وبتاع. ضفت على طول التاكيون، ضفت الورقة دي. طبعا مش هستخدمها دلوقتي. بعد كده على طول جبت اليونيكورن بحيث ابعت ليفل 1 للمقبرة وارجع يونيكورن للاكسترا ديك عندي بحيث افضي الملعب بتاعي. هنا اقدر بقى السيرش ده اعمل على الكونتينيو سبيل سينكرو 8. بعد كده افعل قدرة الكونتينيو سبيل، هجيب وحشين بليفل 3، هجيب ليفل 4، هسرش على اي حاجة. خلاص انت حاليا عادي، ممكن حتى تفعل المهارة غلاسة يعني حاليا مش محتاج هندك يبقى فاضي. بالعكس، انت محتاج على الاقل ورقة تكون في ايدك عشان لما تيجي تستخدم قدرة الورقة بتاعتك، الورقة دي بتضيف لك وحش وترجع ورقة من ايدك، فانت محتاج اي ورقة زيادة. اوكي، وحش دوجماتيكا ريتشوال سامن، هتارجت وحشين هضاعف هجوم ده. بعد كده هبعته للمقبرة، خصم هياخد 4500 افكت دامج ويخسر المبارزة.